السلام عليكم، نتمنى لكم تكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله عندنا vlog اولا المهم هكا خريجة في الغابة. ال week-end الناس كتخرج للغابه هكا، كتبغي تبدل الجو ودير وليدات الصغار يلعبوا. كاين واحد الجو اللي زوين بزاف بزاف، كاين الشميشه وما قاصحاش بزاف. حنا هنا في الغابة. المهم جينا هكا نبدلوا الجو، نفوجوا شوية. وراكم عارفين الغابة ما كاين بحث منها في هاد الوقيته هذه، تتكون شوية خضراء وتيكونوا الاشجار يا سلام واحد الجو يا سلام. تبعوا معايا الفيديو الاخير باش تشوفوا كاع داكشي اللي غادي نديرو اليوم. هنايا على بركة الله، يلا وصلنا دابا شوية. وهنايا غادي ندير انا الطويجين في الغابه. راكم عارفين الغابة تتبغي الماكله، خصوصا الا قيلتي فيها النهار كامل. خص كل خطره، خصوصا الا كانوا وليدات الصغار، كل خطره يقول لك فيا الجوع، مع كيجريو تبارك الله وكيلعبوا وكيعياو وكذا. داكشي علاش الاطباء ديما كينصحوا باش زعما اولا الناس ديال الاختصاص كينصحوا هكا الناس باش يديو الوليدات ديالهم الغابه، حيت كيجريو وكيعياو وكيشبعوا الاكسجين مزيان، وهكا كتفتح لهم الشهية وكيصدقوا كياكلوا مزيان. المهم هنايا درت هكا، غادي ندير الطويجين ديالي عادي جدا، طويجين هكا بالخضيره. انا درت قشرت الخضرة ديالي كاملة ونقيتها. غادي ندير هنايا غنصبو هكا بارد، ما غاديش نقلي، ما غاديش نشحر، ما حتى حاجة. راكم عارفين الغابة هذه. غادي ندير هكا خيزو، غادي نفرشو من التحت باش الطاجين ديالي ما يتحرقش، حيت غادي نطيبو على الفاخر. انا غير وصلت قديت البلاصة فين غادي نجلسو. اول حاجة قلت نديرها هي انني غادي نصب الطاجين، حيت كياخذ شوية الوقت باش يطيب، حيت غادي نديرو كما قلت لكم على الفاخر. هنايا قطعت هكا البصله، حطيتها فرشتها حتى هي التحتانيه. غادي نزيد شوية هنا شوية ديال البصله، ثم غادي ناخذ اللحم ديالي غادي نحطو على البصله. المهم بحال هكذايا. اصلا الغابة اي حاجة ديتوها ليها غادي تتكال. وبالنسبة للطويجين ديالها كما درتو ليه عفوا، كما قديتوه كيجي زوين بزاف وكيجي لذيذ وكيتكال، ضروري كيتكال حيت الجو ديال الغابة زوين وكيفتح الشهية. هنا درت هكا ملحت شوية، درت شوية د الملحة لديك اللحيمه ديالي. ما غادي ندير هنايا لا عطريه لا حتى حاجة حتى الاخير. المهم تبعوا معايا الفيديو باش تشوفوا الطريقة باش كنحضر هاد الطاجين هذا. كيجي لذيذ بزاف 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 وكيجي زوين، سريع في التحضير وفي نفس الوقت كيجي لذيذ بزاف بزاف بزاف. المهم هنايا درت عاوتاني شوية البصله من الفوق، ثم هنا غادي نستف الخضرة ديالي. غندير هكا بطاطا خيزو وغادي ندير شوية د المطيشه. المهم تبعوا معايا الفيديو باش تشوفوا كاع المراحل. بالنسبة لهاد الطريقة الا كنت زربانه في الدار حتى هي كنديرها، فكتجي زوينة بزاف بلا ما تحتاجوا انكم تشحروا ولا تقليو ديك اللحم ولا شي حاجة. كتحطوا كلشي هكا بدقة واحدة، عاد كتشعلوا عليه البوطه تكون مهيله. الا ما كنتوش غادي تستعملوا الفاخر في الدار العافية تكون مهيله صافي، غتخليوه يطيب على خاطرو فكيجي زوين بزاف بزاف. اصلا الطاجين باش يجي زوين ضروري خاصني ندير العافية تكون مهيله. هنا درت بطاطا، درت خيزو، غادي ندير شوية ديال مطيشه، ثم غادي ندير. المهم تبعوا معايا باش تشوفوا كاع المراحل. هنايا غادي نكمل هكا التوجاد ديال الطاجين ديالي حطيته على هذا الشكل. ثم هنا غادي نضيف الثومه حيت نسيت ما درتهاش في الاول. غادي ناخذ هكا فصوص ديال الثومه وغادي نحطهم بهذه الطريقة هذه. ثم درت هكا شوية ديال الملحة من الفوق بحال هكا. المهم صدقوني الطاجين كيجي فن، كيجي لذيذ بزاف بزاف. انا بالنسبة للعطريه خلطت كاع العطريه اللي عندي، خرقوم، سكنجبير، الكمون، الربيع، الزيت والبزار. هكا خلطتهم هكا في هاد البواطه هادي وخويتهم من الفوق هكا باش البصله، باش عفوا الخضرة ديالي كلها كتنسم بديك العطريه. صافي غادي ناخذ دابا غادي نديرو فوق الفاخر وغادي نخليه يطيب على خاطرو. هنايا اختي وجدت لي الفاخر، هي اللي كانت معايا بحال هكا. صافي، وحطيت هنايا الطاجين ديالي، وغادي نخليه دابا يطيب على خاطرو في هذا الجو الجميل جدا جدا. هنا غادي نزيد هكا واحد الفلفله حارة ضروري باش تتنسم لينا وكتعطينا حتى هي المذاق زوين. صافي، دابا غادي نخليه يطيب على خاطرو، غادي ننساه تقريبا. هنا غادي نشحر واحد البريريد داتاي باش هكا نديرو ال goûter، بعد ما جلسنا تقريبا هنايا واحد ساعة هكاكا ولا ساعة ونص. غادي ندير دابا واحد البريريد داتاي تا هو نشحرو فوق الفاخر. هنا عاوتاني غادي نجمع كلشي بنفس الطريقة باش درت الطاجين. غادي ندير البراد حتى هو، درت اتاي والسكر، درت اتاي شعره ودرت هنايا السكر، وغادي نعمرو بالماء عادي جدا، ما بارد بحال هكا. صافي، وغادي نهزو غادي نديرو فوق الفاخر حتى هو، وغادي نخليه يتشحر على خاطرو. هاد الطريقة هي اللي كنخدم بها انا في الغابه، كتجيني سهلة وفي نفس الوقت كيجيني المذاق زوين بزاف في داكشي اللي كنصايب. هنايا ديتو باش نحطو فوق هنايا العافية، نتوما كتشوفوا. صافي، وغادي نخليه يتشحر على خاطرو باش نديرو هنايا ال goûter ديالنا. ها هو البريريد ديالي من بعد ما تشحر، هانتوما كتشوفوا كيكحال كله من الفوق حيتاش الفاخر، ولكن ماشي مشكل، داكشي ضروري منه في الغابه. ومن كنوصل للدار راه كاين الماء، راه كنقيو كلشي عاوتاني. هانتوما كتشوفوا واحد الكاس، واحد الكويس ديال اتاي، يا سلام من داكشي. وهنايا حطيت معاه داكشي اللي قسم الله باش كما قلت لكم تقريبا نفطروا ولا نديروا ال goûter ديالنا، وغادي نجلسوا نرتاحوا، غادي نستمتعوا هكا بهاد الاجواء الجميلة جدا. عرفتي الاكسجين موجود هنايا عفوا في الغابه، وعاد الدنيا عامرة كاع، الناس جابوا هكا وليداتهم في ال week-end باش انهم يبدلوا الجو ويرتاحوا من stress ديال الدار والخدمه. هنايا وجدت هكا داكشي اللي قسم الله. صافي، هنايا من بعد ما درنا ال goûter مشينا هكا نضربو دوره في السوق، حيت هاد الغابة هادي فيها السوق في واحد الجهه، كيجيو الناس كيترزقوا على الله، كيجيبوا داكشي اللي عندهم باش هكا حتى الناس اللي كتجي الغابة كتلقى فين تشري شي حاجة. هنايا ضربنا دوره في جهة الالعاب ديال الدراري الصغار، ثم هنايا جينا للسوق ديال الغابة فيه كلشي، وكيجيو هاد العيالات تا هما تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا، شوفوا الربيع موجود، الخضرة كلها موجودة هنايا، وحتى بالاثمنه تتكون الاثمنه مناسبه. هنايا الخرشوف، البسباس، الخضرة كامل بجميع الانواع ديالها تتكون موجودة. هكا الناس كيجيو كيترزقوا على الله، الله يسهل عليهم. وهنايا العيالات كيطيبوا هكا البطبوط، كيطيبوا التريد ديال الحرشه، كيطيبوا كسكسو، الطويجنات، اي حاجة بغيتيها. يعني الانسان يقدر يجي وما يجي معاه لا ماكله ديالو لا حتى شي حاجة، كيجي فقط هكا كيضرب دوره وكيشري الماكلة ديالو هنايا في الغابة وكياكلها وكيجلس هكا كيستمتع شحال ما بغى ديال الوقت وكيمشي بحالو. نتوما كتشوفوا هاد الخبيزات اللي كيبيعوا هاد العيالات، كلشي كيطيبوه على الفاخر، كيجيبوا لا بوطه لا والو، كلشي كيطيب على العواد، واحد المذاق يا سلام. هنايا بالنسبة للناس اللي كيبيعوا عاوتاني الفخاره تا هما كاينين، العيالات كيجيبوا اللبن، كيجيبوا الزبدة، كيجيبوا البيض البلدي، كيجيبوا اي حاجة بلديه، وحتى بالاثمنه تتكون مناسبة. نتوما كتشوفوا الغابة شحال عامرة تبارك الله. هنايا الطويجين ديالي ها هو بدا كيطيب، هانتوما كتشوفوا قرب يطيب باش هكا نتغداو. هانتوما كتشوفوا كيجي زوين بزاف بزاف، وديك وكيطيب على الفاخر، وحتى ديك النسمه ديال الماكلة في الغابة كتجي يا سلام. هانتوما كتشوفوا الغابة عامرة ما شاء الله، فيها الناس كيجيو الناس هكا مع 10 الصباح ما كيمشيو حتى المغرب. هنايا صافي حطينا الغدا ديالنا باش نتغداو، وغادي نجلسو مازال شوية وغادي نشربوا واحد كويس داتاي عاوتاني وغادي نمشيو. بحالنا. هنا كينتهي الفيديو ديالنا، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.